الحمد لله ان الدكتور طمنا، قلبي كان موجوع عليه قوي. مش قلت لك انه كويس؟ الحكايه كلها شويه برد. ابني الوحيد لازم اطمن عليه طبعا. انا نسيت ادي المفيد الدواء. انا مش عارف من غيرك كنا هنعمل ايه. كنت هتبقى لايس طبعا. مفيدة، انا جيت عشان اديكي الدواء. مالك يا بنت متنحه كده ليه؟ ايه المحشي كتم على نفسك ولا ايه؟ مفيدة، مفيدة سامحيني يا مفيد، هتدفنها فين؟ هدفن البيت الكبير. أنا ما كنتش متوقعة إن أنت هتحزني على مفيدة قوي كده. كل ما أفتكر اللي أنا عملته فيها بتعب قوي. بسأل نفسي سؤال واحد بس، كل ده ليه؟ في الآخر راحت. عارفة يا زينب، بتمنى بس ترجع تعيش ساعة واحدة عشان أقول لها سامحيني يا مفيدة على كل اللي فات. معلش، الله يرحمها. المهم أنت دلوقتي لازم تروحي تشوفي حسن عشان شكله متضايق قوي. حسن، حسن عمره ما هينساها. حسن كان بيحبها يا زينب. حتى لو كان بيحبها، هي دلوقتي مجرد ذكرى بالنسبة له مش أكتر. عمره ما هينسى اللي عمله فيها أبدا. هيفضل طول الوقت حاسس بالذنب. طب خليني أقول لك على حاجة. أنا عارفة ومتأكدة إن مروان عمره ما هينسى فريدة. هتفضل في باله مهما حصل. عارفة يا ريتال، لما بدخل عليه وبلاقيه قاعد لوحده بيفكر، بسأله بقول له يا مروان مالك؟ أول ما بيبص لي وبشوف عينيه تايهة، أعرف على طول إن هو كان بيفكر فيها، وكان بيفكر في ابنه. يا ترى لو ابنه كان اتولد هيبقى شكله عامل إزاي وسنه قد إيه؟ وإزاي زينب قادرة تتحملي كل ده؟ آه طبعًا قادرة. أنتِ عارفة ليه؟ ليه؟ عشان مروان لو كان نسي فريدة كنت هخاف منه، وكنت حابة عايشة معاها وأنا مرعوبة وقلبي مش مطمن. مهما تكون فريدة تقرب له من بعيد أو من قريب، اللي حصل لها لازم يخليه يفتكرها طول الوقت. يا أما مش هيبقى إنسان له قلب بيحن وبيحب. بس أنا مش زيك يا زينب. أنا ما أقدرش أستحمل إن حسن يفضل فاكرها. عارفة إن كلامي مش صح، بس
تجتهدي الحقيقة؟ لا تقدري، عشان انت شلتي ابنها، وعشان دموعك اللي كنت شايفاها من شوية، وعشان احساسك بالذنب. انت كنت بتتمني لو مفيدة كانت عايشة عشان تقولي لها كلمة تريح قلبك، مش كده؟ انا عارفة ان انت تقدري. معلش يا ريتال. ربنا يخليكي ليا يا سامة. ربنا يخليكي لينا يا حبيبتي. يلا قومي بقى عشان تشوفي حسن، لازم يحس ان انتي واقفه جنبه في محنته دي. اوعي تسيبيه وقت الشد. ما اقدرش اسيبه اصلا. يلا. عمري ما صدقت انك كرهتني طول الوقت. قلبي كان يقول لي ان في حاجه حسن مخبيها. ما هو مش معقول يعني قلبي اللي عشقك انت تكرهه. ايه مش عاوز تبص لي حسن؟ ما حدش يعرفك جدي، ولا حد حسك زي، ولا حد شافك بالعين اللي شفتك بيها. أنا حبيتك من قلبي الحب اللي عمرك ما تشوفه ولا تعرفه مع حد تاني. وقلبي اللي عشقك مسامحك يا حسن. دموعك غالية قوي علي. عارف أنا رجعت ليه؟ أيوه عارف. ليه؟ حسن عايز يكتب جيجاره قصاد عينه، ما تغيبش عنه أبدا. عايز يكتب جي الجنب اللي ارتاح عليه. أنا عارف إن غلطت في حقك. غلط اللي بتتكلم عنه. أنا مش جاي عشان نتعادى، أنا جاي عشان أقول لك إن عشت معك أحلى أيام حتى لو كانت قليلة. أنا كل اللي كنت بتمناه انت يا حسن، واللحظة اللي عشتها معاك كانت عندي بالدنيا كلها. عارف طعم المي لما يكون ريقك ناشف حطب؟ عارف الدفى بعد البرد؟ عارف الشجرة اللي بترمد لها ساعة صفا؟ انت كنت كده بالنسبة لي. ألوم نفسي على جسود قلبي، حاسس ان انا اللي مت. قلبي ما عادش فيه نبض، حاسس ان الدنيا كلها اتكحلت سواد. الدنيا تتكحل انا وسعد عشانك يا حسن، وانا مش محملك ذنب، بس عاوزه منك وعد. اوعدك. مش تعرف الاول انا عاوزه منك ايه؟ غير ما اعرف. قول لعبد الحكيم ان امه كانت بتحبه وبتحب ابوه. علمه يحب، يعشق من القلب ويصون جوه العين. علمه ما يخدع، علمه يبقى راجل من والعين. قل له ان امه راحت وكان نفسها تشوفه قدامها راجل عريس يوم زفافه، عشان خاطري يا حسن يوم فرحه
قول له ان امه مفيده كان نفسها تشوفه وتاخده في حضنها. كلك يا غير اني ظلمتك، كلك يا غير سامحيني يا غالي، سامحيني يا ام عبد الحكيم.